انت اللي معلمهم الشجاوة. يلا خد اخوك انا. الحقني يا جدو، وجدو هيعمل لك ايه؟ كنت معاهم يا راجل ولا كبرت خلاص وعجزت؟ ده كان زميل ابو هيف في المنتخب القومي. تتمسخر على ابوي؟ ما عاش ولا كان يتمسخر على ابوك. ايه القمر اللي انا متجوزه ده؟ يا عسل تيل عسلات يا مرات مناح حسان. انا هروح انزل الميه احسن. يا بختك يا ميه. اهلا يا باشا. حقيقه يا مناع بيه سمعتك وشعبيتك الكبيره في سوهاج هي اللي خلتني اختارك تمثل الحزب بتاعنا في الدوره البرلمانيه الجديده. يا باشا انا مقدر تماما ترشيحكم وعارف ان النجاح معاكم مضمون. الاحزاب المنافسه اختارت اللي يمثلوه وكلهم تقريبا رجال اعمال وانت عارفهم، لكن احنا واثقين انك اقوى منهم كلهم، لان مشاريعك في سوهاج كلها لخدمه الناس. يا باشا دول اهلي وناسي، ان كانش الواحد مننا يخدم اهله وناسه امال يخدم مين؟ اتفضل يا مناع بيه، امضي على استمرار الترشيح وانا وعدك ان الحزب هيوقف وراك بكل قوه عشان نضمن كرسي في البرلمان. بشرف لينا يا باشا. وادي امضتي. يا رب الانتخابات ما تعطلني عن شغلي. وجودك في البرلمان هيديك حصان ويخليك تحمي مشروعاتك وتكبرها اكتر واكتر. يا باشا حصانه الحقيقيه في حب الناس، ربك بيسبب الاسباب. ربنا يجعلنا سبب لرزقهم وفتح بيوتهم، وعشان كده احنا اخترناك عشان ما يقولوش علينا يا مناع بيه بنزوره في الانتخابات. ما تقلقش يا باشا اطمن. الحمد لله كده ضمننا كرسي في البرلمان.
لبيك لبيك يا نور العيون. كده تسبقني فينا من الحركات دي. انا جبت لك الفيلا دي عشان تدخليها قبلي واشيلك على خفوف الراحه كمان. اخسي عليك، ده انا ابوي سعيدي والله تخر. ده انا طخ ابو اللي جاب ابوه. طب ايه رايك ادخل بك كده عشان اغيظه واعرفه انك اهم واحده عندي. مفيش غيرك انت يا حبيبي. ما بلاش الكلام الحنين ده، احسن يمين بالله اخدك ونطلع من الباب الوراني، لا يهم من امك ولا ابوك ولا العيال. ها حملني يا ولد حسان، قلت لك حزن ابوي حتى في الصيد كلك رجه وحنان، ما تجيش حل. اخدك من باب الوراني بلا عيال بلا خوته. ايه ده جبل بلبل. حشيشه زينه بس ناشفه شويه. ابوك الله يرحمه مات بحصرته على اول زرعه بوظتاله، وبقالك سنين بتبوظ في الطبخه وعمرك ما طلعت حشيشه زينه زي بتاعت زمان. لسه عندي حشيش من القديم، خدها